እግዚአብሔር ተፈቶኩም ሳቶም ወንት ፈቶጎ ህዝብ እግዚአብሔር በእግዚአብሔር ስም ከመይ ሐዲራትኩም ከመይ ቀኒኻትኩም ከመይ ረፊዳትኩም እንኳን አይዘም ቅዱሳን ነገስታት አብርሃ ወአጽብሃ በዓለ ዕረፍቶም በሰላምን በጣዕናን በሞገስን ክብርን አብጽሕኩም አብጽሕና ካብ መስዋዕትስ ምእዛዝ ይበልጽ ተባሂሉ ከም ዝተነገረ ክእዘዝ ዳ እምበር እቲ ጥዑም ታሪክናን ባህልናን እምነትናን እቲ ናይ እግዚአብሔር ቃል ጥዑም ብዝኾነ ብፁዕ አቡነ ማርቆስ አብራሪዮም ስለ ዝመሃሩና ኣብ ልዕሊኡ ምውሳኽ እኳ ኣይግባእን ነይሩ። ዝኾነ ኮይኑ ግን ያው ኩልና እውን በረከት ንክኾነና ኣነ እውን ተስእለሞ እግዚአብሔር እዩ እቲ ጥበብ ዝገልጽ ንአብርሃን አጽብሃን ነቲ ወዲ ዳዊት አማኒ እግዚአብሔር ዝኾነ ሰሎሞን ጥበብ ዝገለጸ ንኹልና እውን ንዓይውን ጥበብ ይግለጸልና። ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰባት ነይሮምስ ብዙሓት ተኣኪቦምስ እንታይ ክትገብሩ መጺኹም እንታይ ክትርእዩ መጺኹም ኢሉ ከምዚ ዝብሎም ዘሎ ብሕቶ እዩ ጌታ ቀሪብሎም። ምክንያቱ ዘይሰምዕዎ ስለ ዝነበሩ ዘይኽተልዎ ስለ ዝነበሩ ስጋዊ ጥቕሚ ጥራይ ይደልዩ ስለ ዝነበሩ እንተ ነገሮምስ እንተ መሃሮምስ ስለ ዘየስተውዕልሉ እንታይ ክትርእዩ መጺኹም ዝነቓነቕ ሸምበቆ ድዩ እንታይ ክትርእዩ መጺኹም ነቢይ ድዩ ኳስ ካብ ነቢያ ዝበልጽ እንሆ ኣሎ ኢሉ ኣነ ድማ ልሙዓንቲ እንታይ ክንገብር መጺና እንታይ ክትገብሩ መጺኹም ኢለ ከም ሕቶ መልክዕ ክሓትት ትደሊ ንሱ እውን ትመልስና ንሳቶም ይመለሱን ተም ትሓቱ ንሕና ግን መለስቲ ኢና ክንከውን ናይ አብርሃ ወአጽብሃ ጉሩም ዝኾነ ድንቂ ዝኾነ ጥበቦም ንዓና ሓዲጎምልና ወሪሶምልና ዝኸዱ ዝሰርሕዎ ንዑ ክንርኢ መጺና ደብረ ነገሥት አብርሃ ወአጽብሃ ገዳም ክንርኢ መጺና። ቅድም ብፁዕ አቡነ ማርቆስ ክምህሩና እንተለዉ እቲ ጥበብ ዝገልጽ እግዚአብሔር እዩ። ሰሎሞን ዝተመስገነ እውን ጥበብ ስለ ዝጠየቐ እዩ ስለ ዝሓተተ እዩ። እወ ከምቲ ተባህለ ቅድሜኻ ይነበረን ሕዚ እውን የለን ንወደ ቅድሚት እውን ወደፊት እውን ከመኻ ዝበለ ኣይነብርን እዩ። እንኳን ዶ ትዝለመንካዮ እቲ ዝለመንካዮ ሂበካ ኣለኹ ኢልዎ እግዚአብሔር ዝለመናዮን ዝሓተትናየን ኩሉ ሽግርናን ጉድለትናን ይምልአልናን ይሃበና አሜን ንበል። ስለ ዝኾነ ድማ እቲ ጥበብ ዝርከብ እቲ ዕብየት ዝርከብ እቲ ስኔት ዝርከብ ብእግዚአብሔር እዩ እምበር ካብ እግዚአብሔር ወፃኢ ኮይንካ ኣይርከብን ደቀይ። ስለ ዝኾነ ድማ አብርሃ ወአጽብሃ ልክዕ ታፍቲ ናይ ሰሎሞን ዝበለጸ ጥበብ እዮም ሰሪሖም። እዙይ ጥራይ ኣይኮነን። መርጦሎ ማርያም ኣሎ፣ ተድባበ ማርያም ኣሎ፣ በርበር ማርያም ብደቡብ ኣሎ፣ ሽተን ማርያም ኣሎ ኣብ ላሊበላ አካባቢ፣ ኣብ የካ ሚካኤል ኣሎ፣ ኣብ ጓሃጽዮን ኣሎ። ኣብ ብዙሕ ዝሰርሕዎ ካብ ሰሎሞን ዝበልጽ ጥበብ ነይሩዎም። ሰሎሞን ንጉስ ጥራይ እዩ ነይሩ። አብርሃ ወአጽብሃ ግን ነገስታት ጥራይ ዘይኮኑስ ካህናት እዮም። ብቅድስና ዝነብሩ ብእምነት ዝነበሩ ከምቲ ቅድም ዝተምሃርናዮ እቲ እምነቶም እዩ ቀደስቲ እዮም ነይሮም። በዓልታቶም ቅኔ ብቅኔ ዝዝምሩ ዘመስግኑ ዘምስጥሩ ዓበይቲ ወለድ እዮም ነይሮም እሞ ስለዚ ንሕና ከምቲ ተባህለ ደቆም ኢና ዓድና ሓዲግና ክንስደድን ተይኮነስ ትናቶም ቅርሲ ተቐቢልና ትናቶም ውርሲ ወሪስና ትግራይና ክንዕብያ ዝግባእ ምዃኑ እዩ ዘርእየና ዘሎ። ከምስግን እደልየ ኣኽቢርኩምን ተሓብሒብኩምን ስለ ዝሓስኩሞ ኢና መጺና ዘለና እምበሪ ተዘይትሕዝዎ ተዘይትሕብሕብዎ ተዘይትከባኸብዎ ነርኩም ፈሪሱ ምቃርዮ ነይሩ ትስፈርስ ነይሩ። ንሕና ኣነ ንስኻትኩም ልሙዓንቲ እዚ በረከቱ እዚ ክረከብ ኣብኡ የሚተረኸብና እግዚአብሔር አምላክና
بتمبتاتنا حاديرو ناتاتم منفسو مواخاتكم حاديرو سلازا أكبلنا سلازا رحبلنا سلازا سبسبلنا كبر مسقانا نولو الإግዚአብሔር يخون أي تمسقون وان يخون سلازي كريستيانية تقراوا عيه مالت أخولي يكونن تايدا كم أتم كنكون عدها نستخن كون يقبلنا نبريا نبريز تيكونس كوم زياق ديوم سريحو بلنا تيكونس نحناون نسرحو نقر كهلو يقبع بفلاي من إسياتنا بحري كوالعم عصا كوالعم حرقز كوالعم عبيت كندي يحزن عبيت كندي معنطها يقصل سلازي دكنا من إسيات كوم زيز مسلة تاريخ ذلكم دكتم سرحتي تاريخ كوينكم ناف سدت كتكودو أيقبان مرحتنا أوزي مدرخ دعردا هالليكم نعاتهم سرح بوتا فتورلم سلا أبرها واس هاي لأنا حتى تدلي يسرحوا بوتا زلمعوا بوتا كتهو وميقبا قصكم كتعاصفلهم قصكم كتسلم لهم أيقبان مرحي مالت هزيز حتوتو ملسن تملي سنبر مسرابيتو عاصو يلن أب سبسب عيو نبوتا خيدو تطوع خيدو زبيل انتو خينو تقرأي تلمعن فتحي يرتعن سلازخونا دما مرحتينا كل خاتكم لهيكان كل خاتكم ناي بوليتيكا مرحت برجتاتون أب تقرأي حادثة قبرنا بهراوي مانتنا حادنت كنورا فقر إيو حادث قبرنا حادنتنا أيو تقرأي زعبيا حادنتنا أيو سلاي حقوق سبر زخيل زمباس بوليتيكا دي أجهم تلوني يخول أنا بوليتيكا يكون زارو زلو حقين كرمان قدو أنا نايلم عتقرأي زارو زلو أفرها واسها مناترية هو تقدست من يا صوفيا أهيوا لمنا كاب እግዚአብሔር ድማ እንቆይ ይሁዋ خلت عناق ይሁዋ ببسراته ميكائيل تنجيران تبسيران يا وليداتهم عبيتهم زغونو دما مستولدو حدا قلعات وليدو خلت أطوات يطبو كندي أطوات أيوه حانتي نتحادى حدا أيتسألون كتوون تلو تقدسنا رأي وابي كم زجمر وقاداس تحادى تاناتو تون عوي وسخي ونيرو تحادى ونكمو قدم بصو أو نمارق أزولوه كميلم بسلطان كم زي تبعاسو كمي كم زتوارنا تفلتيهم كمي كم زتحاتنا كمي كم زتقودعنا قسلنا تعيز بحال كم ناي ما يمشينس بحال له تعيز بحال ناي ما يمشين عقار ما يتحاسب كأجر خاص أصل التولدنا كدحين أنت بلس كبرر أنت بلس ميسوي تعيو تقصلي عند بسفة تعيز بحال أوه تفلت ونديه سلازي خو مخينا أصلنا كحيوي كعلن كم تقرأ حادث زي كلنا كن حيوي نخيلن كن كبروني نخيلن كبر مالت نهز زخبر نعدو زخبر يخبر زخبر كم يكيرنا زخل هز سكراي وسكي نرأي يسكي من سوينا قبلي من قستي ويك نسوعنا نتم نتقرأين تا إثيوبيا تبهالن أفريقيا وانتي كري زمرحون زم حاضرون زنورو نايتم بالهتات نايتم آمنتي قدسان بروخات أبوتاتنا أبرها واسها فقرن بركاتن يو سوينا بركات محدرنا كروم يعدلنا كم أتم حادنة يعدلنا نحنا جن كيف سبيل نتيقنا بيت كريستياننا كسعمنا بزخيد ننطقو سلكون ننطقو قاوي ننطقو انت خوينا كم يكرنا هنا بركات كن قبل شماغلينا واردنا حافتنا قدانا حاوننا قدانا كم يجرنا فقه بنا እግዚአብሔር كم يجروا حدنت كبنا እግዚአብሔር فيهم مرت مقدسهم لما عن تقواز خونه ينبع نيرو بنايت بركته
رلو ما عند السماع هو حدا بأيو معار ونزلنا ولا تفهيلو معار تري ولا لكم زي تقرايو أو كالي علم يلل كبر يخلنا عملنا مسكون ون فتارينا بخالي من قدي لما أنا مريت لتنقط كيتو دو كالي معاز كن دي جزيه بقدامي 4 جزيه لما أنت خسميكم مرة أنا لما عن سميته كم ركاسي قصني لما عن تقول تناويس أيوه بركة دي مثلكم بركة دي مثلنا حادنتنا نستن وزي ملكتيو قدوفو حوارو سمارو يزلنا ذلوك زيابير حورتي هابنا زيابير حادنتي هابنا زيابير فقري هابنا سلزي أنا خلو زدلي كم تقراوات كوينا حادنخون منبر سلامة نعخاتكم بأخاتكم غيرو نسخاتكم نعنا حاريكم أبطاتكم نالكم مسانا خونو حقزنا صليلنا منبر سلامنا اعبيلنا ناوكاليكو حيتبلو أديخا يديخا أبوخا أيوبوخا زيدخا حافتخا كو أديخا تكوني تكون تخدي حافتخا دو ديخا أيا أموخا دو أديخا أيا حوبوخا دو أبويو حاو كادو بخايو أبوخا بينو يبوخا منبر سلامة أيا أدينا ديا أم منبر سلامة قولنا ديكم سكدم تخم اسمعوني ليك عونتنا أم منبر سلامة ديكم لبخم اسم منبر سلامة ديو حساوكم اسم منبر سلامة ديو دمس آي سمعكم أي سمعون كزيمو أري سمعون إيش إخزابير سمعهم إخزابير مساهم يقول نايتم بروح نمجمري عليك أباسنا ناتنا كويو نمنت أينا وكال نجرانا نقامت زي بنا أبوي كنتن زي الدين أديت خوونن سلزي الدين تقرأ هاي ما نتناول من ورا سلامة أرتركس تايد بيت كريستيان تقرأ أيامه سلزي حد خينا نعويه نحنا كوت نحبر عتازي مسرق حجر سبكت تقرأينا ما زم فرع تقرأينا نايز كله هافت زنيه كوزي كويت وقرأ بيت كريستيان وزي مثل بزح كسام عن تلو قري أنت اللي خمو عبيت كان ديم تتقمنا له جين سنفنانان كان إنانان كفاتنان عفين وسلز حظو عالم كفولتو هي جبرنا ين بوزي تحت تينا وودا كور دكتور أصها خنقال صي جبنا خنقاو حي جبنا تزلو قرسنا نايقوم ما مسيتالو مدشا زي يسورو بو تسوري حخوينو بو خرقه عالم كفولتو بزحاف تخئتو دكن عوزي تمهرت بيت يونيفرسيتي حكمنا هوسبيتالات منقدتات كهنص زقبر تتاريخنا بوزح سب مسئنتري وكويو نحنا سلز انا كواس كالاي غزي ايلوم معانتي ابيت كندي تحقو سبب مصاي خلتا غزي عدر رخيبمو كل خاتكم كلنا ندكملو نسرحلو ازي كنسرح دمو እግዚአብሔር ይحግዘና